وفقا للقانون. سي خالد طروش، هل تاكد كذلك لوزارة الداخلية اللي فما مجموعات قاعدة تترينا وتتدرب في الجبولات في الغابات، نجم نقولوا تحضيرا العمليات، ما نجموش نقولوا شنو هي العمليات، لكن لاي عملية كانت بالحق فما جماعة يتدربوا ولا في الغابات والجبوله اليوم؟ أنا بخلاف الرياضيين نعرفهم يدربوا في الملاعب الرياضية، وقوات الأمن الداخلي والجيش اللي يتدربوا في السكنات ما نعرفش وانه عندنا ناس تتدرب. اللهم واحد يعمل في يذوب شوية في الكوليسترول ولا حاجة في مسلك الساحل. رياضة بدنية يعني يمارسوا في الرياضة. هذايا ما عندناش، عندنا واللي يقول خلاف الشيء هذايا يعطينا اثباتات وورينا. بالعكس هو يخدم الامن نتاع البلاد، راهو اللي هما امنيين قالوها طبعا. اللي يصرح امني ولا غير امني، الامني ممكن التزام اكثر عنده باش يبلغ الادارة نتاعو ولا المسؤولين نتاعهم، اما ما عندناش الشيء هذايا. سي خالد نختموا معاك.